كفر كما في الجليل الأسفل الشرقي هناك في هضاب اللي بنسميه الهضاب المائلة. في الهضاب المائلة عادة الجهة الشمال الشرقية عالي والجنوبية الغربية واطي. احنا في هضبة من هالهضاب هذولا، خلينا نقول 3-4 كيلومتر شرقي جبل الطور، 17 كيلومتر غربي بحيرة طبرية. كفر كما فيها 3250 نسمة، 870-80 بيت. فيهم 75% قبيلة واحدة شعب الصو، غيره في كمان قبيلة أبزاك، قبيلة بجودو، قبيلة حتوكاي، قبيلة ناتخو، يعني 5 قبائل. ال4 قبائل عددهن 20% من السكان، 75-80% الشعب الصو. كيف أجوا الشركس لهون بداية القرن ال17؟ الروس لأسباب كثيرة جدا قرروا يحتلوا القفقاز، والإشي هذا ترجم إلى حرب ضد كل شعوب القفقاز وخاصة الشركس، لأن الروس كانوا بدهن الساحل، ساحل البحر الأسود الشرقي، حتى يستعملوه لينالوا أهداف سياسية وأخرى. الحرب هاي استمر تقريبا 300 سنة. آخر 100 سنة حرب مستمر واحد. الحرب انتهي ب 1864، والروس اللي أنهوا الحرب بانتصار بقرروا إنهم بدهن البلاد من دون شعوب، من دون الإنسان. وجهونا لمنطقة اسمها الروملي في البلقان 1864. سكننا هناك تقريبا 14 سنة، ومن هناك 1878 بعد ما بلغاريا استقلت وقبلها بسنتين رومانيا، الإمبراطورية العثمانية تراجعت تراجع ذات معنى كبير بالنسبة لها، والشركس اللي هو سكنهن مئات الآلاف في البلقان تراجعوا معه كمان لداخل تركيا. قسم صغير مثلنا وجهتهن الإمبراطورية العثمانية للشرق الأوسط، وقسم قليل عن طريق البحر وجهونا لفلسطين في الفترة ذيك، وعكا، ومن عكا وجهونا لهاي القرية. فمن هون كمان مفهوم إنه إحنا ما بنينا القرية، القرية موجودة قائمة في القرن الرابع الخامس، آثار تاريخية قد ما بدك، موثوقات، مستندات لحجاج مسيحية اللي مرقوا عن الطريق، عن القرية بطريق لنهر الأردن للبحر بحيرة طبرية. في كتير، في خرائط اللي بتورجي إن هالقرية موجودة، ووجهونا لقرية ما كانت مأهولة لما احنا وصلنا. بس قبل ما نصل احنا بسنة كانوا هون 200 مزارع اسلام اللي عايشين هون. الظاهر لانه كان مخطط، الامبراطورية اهتمت فيهن، زاحتهن، اتفقت معهن. احنا ما قابلنا ولا واحد منهن، احنا فتنا على قرية فيهاش سكان وسكنونا هون. كلمة شركس في عدة افتراضات معناها، مين اللي سمانا فيه، أصل وفصل و ليش أدخل. إحنا الاسم الوطني اللي فيه إحنا بنعرف حالنا اسم تاني مختلف، أديغا. أديغا بالمعنى الملزم فقط، مش كإعلان. ملزم الإنسان الكامل، يعني بمعنى إحنا ما بندعي إنه إحنا ناس كاملين، إنما من أول يوم في حياتك أنت الطلب منك كشركسي إنك تتصرف مع الآخر كل الوقت
التصرف اللي يقربك قدر المستطاع إلى الكامل، إلى المثالي. فحتى نعطي جواب كمان عملي كيف بدك تتصرف حتى تقترب للمثالي، احنا زي ما بنينا لنفسنا اللغة، بنينا كمان عادات تقاليد شركسية اللي بنسميهن عاديو خابزة. وهدول العادات والتقاليد زيهن زي اللغة، بنتقلوا من جيل لجيل، من أب لابن، من جد لحفيد، من الإنسان في الشارع للشاب أو الشابة كل الوقت. أنا وصاحبي زكريا عم نجمع قطع قديمة كتير تابعة للتراث الشركسي كهواية أصلا، وما استحملنا إنه الناس عم تتخلص من البضاعة القديمة، وصار عندنا كمية كبيرة بالمتحف اللي الزائر مش بس عم يشوف، عم يسمع قصة الشعب الشركسي. هو متحف ناطق أصلا، أحسن إشي يشوفه ويسمعوا من شركسي يشرح عن التاريخ الشركسي والعادات والتقاليد اللي بفكروا انها معدومة او حكايات، وهي مش بس معدومة، هي تقريبا ببلاد العالم وين متواجدين شركس اكثر منطقة او اكثر منطقتين يعني بالعالم فيها العادات والتقاليد واللغة بكفر كماء والريحانية. هاي جزء من العادات، والأعشاب فيه تاريخ يعني كتير كبير من ناحية الفائدة بتاعتهم للأمراض. العالم ابن سينا كتير مشهور بالطب العربي، وكمان أنا يعني مسلمية، ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم يعني كتير في أحداث على الأعشاب، وبالقرآن كمان مذكور أعشاب من ناحية يوم الحياة. يعني كمان بالبيت نستخدمها كتير، يعني إذا الأولاد بيمرضوا هاي جزء من العادات. يعني الحبة السوداء كتير مفيدة للقلب، للسكري، للضغط. إذا بتاكليها كل يوم يعني كتير بيقوي جهاز المناعة، كتير مفيد تاكلوها مطحونة طازة كل يوم. وتقدروا كمان بتساووا زيت من القزحة، بتحطوا ثلث قزحة بالمرطبان و2 ثلث زيت زيتون، تخليها لمدة أسبوعين هيك يعني. بعدين تستعمل الزيت بتاعت القزحة بالبيت، كل يوم ملعقة واحدة من الزيت القزحة اللي سويناه، وهاي كتير بقوي المناعة بتاعت الإنسان. البهار اللي نلاقيه بكل مطبخ شركسي هو الكزبرة الشركسية، هي من البذر بتاعت الكزبرة والورق مع شوية ورق حلبة. هاي الخلطة سمسم محمص مطحون مع ثوم بهارات، نقدمها مع اللبن الشركسية مع الخبز ولبن الشركسية، وهاي الخلطة زي محتشم كتير، يعني حتى بالعبودية، مش يعني حكاية ديانة. وهي في عندها قماش على ايديها، لما بترفع ايديها بتشوف في القماش زي الجناح. اذا بدي اصافحها كنت بصافح القماش عشان ما اوسخ ايديها. وهو مزخرف كتير، حتى اذا هو يومي زي يومي لازم يكون مزخرف كمان للرجل كمان للمرأة. في الساية للصبايا، هي كانت لابسته من جيل صغير، وكانت لازم تحط مشد على حالها عشان يطلع الجسم حلو. مشد يعني خلينا نقول الرجل
كان لازم يحافظ على خصر كتير ضيق، حتى أقل من المرأة تقريبا 50 سنتيمتر، والمرأة 54 سنتيمتر مع المشد. الشركسي لما كان بيلبس زيه، طيب منطقة كتير برد هناك، كانوا لازم يلبسوه من أطراف أصابعهم لرأسهم، الرجل والمرأة. بس هذا مش معناته إنه تضايق نفسك. أنا بدي أحاول أحرك إيدي، ما حدا يضايقني، إجري كمان، وإذا أنا راكب الخيل مثلا. بس إذا كتير صار كتير برد وثلج، كانوا بغطوا حالهم بالجاكوا. هذا ما فيه زرار، ما بخيطوه، بس بحطه على نفسي مع القبعة الكبيرة، الطاقية الكبيرة. أنا من بعيد بتفكريني خفاش، يعني كتير مخيف. الإنسان بيصير شكله أكبر مرتين من بعيد. حتى كان بدفي الفرس وهو كبير، وإذا بدي حدا هاجمني أو بدي أنط، بس بعمل هيك كان بيطير مني 10 امتور، يصير ما بدأني بالمرة. أنا لابس وحاسس مش لابس مع الزي تشركيسكي الأصلي. الشراكس بيحبوا الخيل، كل الشركس بيحبوا الخيل، وانا من يوم انا صغير بحب الخيل وتعلمت الركوب لحالي. بعدين رحت اعمل شهاده عشان اصير اعلم اولاد، وبعلم اسا كل الاولاد تبع البلد هون واولاد تبع المنطقه ركوب مهني. اول حصان اشتريته بصف تاسع، ولليوم الحصان عندي، اليوم صار عمره 25 سنه. ووراه عندي الفرس الحمراء اللي هون، هاي بنتها بتيجي، وبعديه المبرقعة الحمراء خلفت المبرقعة، واللي بطبعوها تحت بنتين كمان. يعني بالمختصر بربي كل السلالة هون. الموسيقى الشركسية موسيقى شركسية طبعا. بالشرق الأوسط ما في موسيقى زيها، بغض النظر عن اللي بيغنوا اليوم ما بهمهم من وين بيجيبوا الموسيقى. يعني حتى بيستعملوا موسيقى قفقاسية مثلا، ما بحكي عن غير الشركس المغنيين هون. بس الموسيقى الشركسية تطورت مع الزمن، الآلات تطورت. الآلة اللي بنعرفها اليوم اللي بنشوفها بنفكر هي الآلة الشركسية، الأكورديون. هي مش آلة شركسية أصلا. الشركس كانوا بيعزفوا على أوتار من ذنب الخيل، شكبشنة، كانوا بيدفوا على الطبول، وشوي شوي فوتوا الآلات الحديثة زي الأكورديون، بس من بدون الدياز، بدون الأسود. وهي يعني موسيقى كتير ميلودية، يعني بتسمعيها بتفكري إنه الموسيقى من غير الكلام تحكي عن إشي كتير مؤثر. وطبعا في حالات إنه المحارب مش عم محارب بين فترة لفترة، بين حرب أو معركة ومعركة، ما كانوا بيرتاحوا بيناموا، كانوا بدهم يرقصوا عشان يحافظوا على اللياقة البدنية. الشعوب اللي ما قرأت وما كتبت، كانوا كثير من الشعوب اللي ما قرأوش ما كتبوش، دائما عوضوا بفولكلور، برقصات، بغنى شفهي. الشركس كمان نفس الشيء. احنا عندنا قصص شعبية كثيرة جدا اللي جمعوهن بطريقة علمية في الفترات الأخيرة، وعندنا كمان رقصات شعبية شركسية. إسا بالأصل كل الرقصات الشركسية أساساً الغزل بينه وبينها، ومن هون كمان إنه الرقص دائماً بينه وبينها فقط، مش جماعي. كل الرقصات الجماعية هذول رقصات مسرح احنا بنسميهن، اللي أجوا متأخر. الرقص الشعبي رقصوه
في حفلات زواج، في مناسبات خاصة، ودائما كان بيني وبينها. والأساس كمان مرة الغزل. من هون كمان بنلاقي إنه تصرف الشاب في أثناء الرقص ناتج عن هاي، بحاول يورجيها أنا بقدر وأنا بقدر، بلف حواليها وبرقص، بوقف قبالها وبرقص، بقطع طريقها ومسارها وهي تلعب صعبة المنام، الخجولة. فمن ناحيتنا احنا هو تمثل القوة والقدرة الجسمانية، هي بتمثل الأنوثة، مع بعض هاي الكمال. بين الرجل والمرأة أكثر إشي كان بيصير بدائرة الرقص أو بالعرس بالأعراس، دائرة اللي نصه شباب نصه بنات، نصها شباب نصها بنات، اللي كل مرة كان واحد بيرقص بدوره مع وحدة اللي هو ما بيعرف عنها إشي، عشان إذا أنا بدي أتعرف على وحدة بالأساس أنا كان ممنوع أتعرف على وحدة من بلدي، هي أختي، كان لازم أهاجر عشان أتعرف عليها. هذا الإكسوغاميا اللي بنحكي عنها. ولما برقص مع وحدة كانت بس شكل هيك، ما بترفع ايديها وما بتبتسم او ما بتطول الراس، كنت بفهم انه انا مش عاجبها كثير. يعني اذا كان بيحصل العكس كنت بصير اسال عنها وين هي ساكنه، بدي احكي معاها. يعني هذا كله من خلال الرقص والموسيقى. حسب العادات والتقاليد الشركسية الغزل هذا بينه وبينها اللقاء في كل محل، انهم يتعرفوا ويحكوا مع بعض، اشي طبيعي كقاعدة كقانون. تنسيش الخلفية، مس وجسماني قبل الزواج ممنوع. لليوم هذا الاشي محترم، يعني احنا ما بنشوف ظواهر اللي بكسر التابو هذا، المنع هذا مثلا ما بنشوفش. هسه لما هي بتقابل واحد وهو بيقابل وحدة بفتشش ولا بتفتش، حتى نعطي مجال كمان يفتشوا حسب العادات والتقاليد. حق الشاب في نفس الوقت يغازل 2 3 4 صبايا، حتى بيقدروا يعرفوا واحد من الثاني. هذا الاشي لا راح يأثر في المستقبل لا عليها ولا عليهم. هون المهم، هون احنا بنعطيها وبنعطي له الحق انهن يقرروا مصيرهن، مع مين بدهن يعيشوا، مع مين بدهن يقيموا العائلة. ونتيجة الاشي هذا كمان انه في عادة كمالي لهاي، انه يعني مع كل الاحترام للاشياء اللي انا قلتها، معقول هي اختارت شاب وهذا الاشي ما بيعجب طرفه او طرفها خلينا نقول، وبقولوا لها عجنب هذا كل حياته سكران ما راح يربح ولا شيلينج، بده يعيش هيك اشياء من هذا النوع. او حتى يقولوا لها يا احنا يا هو، يعني معارضه. في هذا الوضع العادات والتقاليد كمان بيعطوها حق الهروب معه بمصطلح شركسي اللي بنسميه احنا تشيكين، التسلل. بتقدر تهرب معه بموافقة تامة وعملية لكل المجتمع أمام كل معترض. هو بأخذها لبيت اللي هو اختار لعائلة، وهي ما بترجع لبيت أهلها إلا بعد عرسها. احنا بنشوف من التجربة إنه الصلحة مع بيتها شهر ونص، أسبوع، أسبوعين، لأنهم بفهموا الأب والأم بصيرش تيجي تربي واحد أو وحدة فتشي عن الروح. ولما هي أو هو بلاقي الروح وهذا الإشي ما بيعجبك أنت أو أنت، تقول لا. إسا نتيجة الإشي هذا مثلا احنا بنلاقي ظواهر اللي بنقدر نفهمها بس كخلفية العادة هاي. مثلا تقريبا الشركس بتطلقوش إذا باخد كفر كما
130 135 سنة احنا هون، إذا ببالغ بقول لك حالات طلاق 25 30. ظاهرة ثانية مثلا بدون أي علاقة مع القانون بخليك أو ما بخليكاش، أكثر من مرأة كظاهرة اجتماعية عند الشركس نادرة جدا، ما في.